2 كيلوغرام دجاج بعظمه مقطع ومنظف. ملعقة كبيرة ملح. ملعقتان صغيرتان بابريكا. ملعقة صغيرة فلفل أسود. ملعقة صغيرة كركم. 3 ملاعق كبيرة عصير ليمون حامض. 3 ملاعق كبيرة زيت. تفرك قطع الدجاج بالتتبيلة جيداً. يوضع في البراد على الأقل مدة ساعتين. أربعة حبات باذنجان طويل. حبتان فليفلة خضراء. حبتان فليفلة حمراء. 5 حبات بندورة وسط. 2 قرن حار أخضر أو أحمر. 3 حبات بصل صغيرة. 'تشوى من كل الجهات. تزال الخضار المشوية من الأسياخ مباشرة بعد رفعها عن النار. تغطى وتترك حتى تبرد. تشوى حوالي 40 دقيقة مع تقليبها كل فترة حتى تتحمر وتنضج. يزال قشر الخضار المشوية، ثم تفرغ الفليفل والحر المشوي من البذر. تقطع الخضار المشوية وتوضع في طبق. نصف ملعقة كبيرة ملح. ملعقة صغيرة بابريكا. 3 ملاعق كبيرة زيت. ملعقتان كبيرتان عصير ليمون حامض. ملعقتان صغيرتان ثوم مهروس. يقلب جيداً. تقدم قطع الدجاج المشوي إلى جانب سلطة الخضار المشوية.